سنعود لأستاذ عبد الحميد، لكن أنا بودي حتى يعني الكثير من الناس ربما يريد أن يعرف طبعا من العميد منصور يعني كيف كانت الحادثة، ربما تعرف جزئياتها، كيف كانت يعني كيف قتل أساسا الأخ، كيف كان طريقة يعني. والله هو طبعا كان متوجه إلى الموقع بحيث أنه كان بديل ولم يكن أساسا، هو ما هو براصد هو وإنما كان هو مراقب. رتبته يعني في لا هو له رتبة؟ لا هو مدني. فحسب ما سمعت أنه مسك محل واحد من زملائه على أساس أنه يعطيه فرصة أنه ما يحضر ورديته تقريبا. وتوجه إلى الموقع اللي هو حول الجلة تقريبا عند كوبري الجلة. طبعا مدة الوقت حقهم هو المناوبة حقتهم 7 ساعات، ويسلمون الساعة 12 تنتهي الوردية حقتهم. تقريبا حوالي الساعة 11:30 أو 11:03 من يعني من بعد 11:30 في الليل. أطلق عليه، جاء واحد من فوق الكوبري حسب ما وصفوا لي المسؤولين في الشرطة أول ما تلقيت الخبر، أن اعتدي على أخوك بسيارة ساهر من فوق الكوبري بإطلاق النار عليه من وسط السيارة إلى جهة اليسرى. هذا تقريبا كان صلاة الفجر بالضبط، تم إبلاغي بهالشيء صلاة الفجر بعد ما اتصلنا على دوريات أو غرفة عمليات المرور. فهمت بعدين أن الرجل أنه متفحم وأنه سوف يتم نقله إلى مستشفى المركزي. وأن وجدت أنه ما عاد فيه لي ضرورة أني أروح موقع الحدث يعني أو أشوف موقع الحدث. طبعا جانا نقلوه إلى مستشفى الشميسي على أساس التقرير الطبي حقه، وجيته ثاني يوم وشفت جثته، وحقيقة كانت يعني مأساة لي بالنسبة لي، فاجعة، لأني منعت أبوي. أنا قلت له ما تجي، لأني قرأت في عرفت الموضوع أنه متفحم الجثة وأنه زي كذا. فجيت أنا الصبح، طلعت حوالي الساعة تقريبا 10:30، قابلت الدكتور الشرعي، وبعد حوالي صلاة الظهر قال لي خلصنا من تشريح الجثة ولك الحق أنك تطلع عليها. فاطلعت على الجثة الحقيقة ولا استطعت أني أكمل، لأن وضع الجثة كانت متفحمة بمعنى الكلمة، وفي نفس الوقت يعني ما تشوف شيء يعني الحقيقة يعني لطول مدة بقاء. أعيد عليها حسب ما فهمت أنا أنه كانت تحترق السيارة من الساعة 11:30 إلى تقريبا الساعة 2:30 أو انطفت من نفسها الظاهر تقريبا، اللي بدأت تخمد النار من نفسها. جاء الدفاع المدني في آخر اللحظات. سألت أنا الضابط يعني ليش يعني وش معناته، يعني ليش أصلا تحطونه في الموقع البعيد هذا عن المساندة، عن مثلا يعني عن قريب عن بلد، عن يعني مهم منطقي. وبعدين تعرفون أنه نظام ساهر أنه يعني مستهدف، وهو وحده الحقيقة ما كان معه حتى لا فرد تعزيز ولا أمن. وسمعت أنا أنهم المفروض أنه يكون معه دورية أمن طرق، والمفروض أنه يكون معه بحث جنائي، يعني في تسيب. هذا اللي سمعته أنا. لكن هل أنا يعني شفنا الواقع؟ ما شفنا الواقع، لكن أكثر زملائه اللي كانوا يداومون يقولون بعض الأحيان يطلع معانا دورية أمن طرق ودورية من البحث الجنائي. في بس سؤال أخوي رياض، الآن الناس اللي تمر من جنب الشارع يعني من جنب السيارة ما أحد شافه يعني ما أحد انتبه لهالموضوع يعني والله أنا الحين تو اليوم أسمع من الشيخ يقول أنه الناس جايين، هو عكس كان هو في الجهة اللي رايحة لمكة، والناس جايين تعرف بيدخلون الرياض. تتكلم عن ساعتين يعني لا يمكن أنه ما في أحد مر يعني. أنا سمعت الحين تو من الشيخ يقول أن الناس شفنا سيارة تحترق في وقت في ناس اخبروني ان شافوا سياره تحترق. هذا اول في المسار الثاني. وعندها ناس بس ما يعني هل الناس طيب غريبه يعني ساهر يعني يجلس في شارع يحس انه فاضي ولا هو قاعد يصور؟ لا هو جالس يصور اللي طالعين الظاهر من الرياض رايحين جهة الطائف. لجهة الطائف.
الظاهر يعني هذا الخطة، لأن الجهة مقابلة كذا، يعني الكاميرا مقابلة لها الخط هذا. إيه. فشيء يعني حقيقة أنا مو بهم الله يعني يغفر له ويرحمه. ما ذنب أخي، يصبر قلوبكم يعني جزاك الله ويصبر خير، أهله. لكن ما ذنب أخي أو غير أخي موظف بسيط كم عمره هو؟ 23 سنة وزيادة، موظف بسيط تو متخرج من الثانوية، يبغى يبني بيته، يبغى يبني حياته، يبغى يدور له وظيفة، يبغى يعني يشارك في بناء نفسه ومجتمعه، ويحافظ على بعض الناس يعني. والراتب بسيط، وراتب بسيط لا يتجاوز 3000 ريال أو 2500 ريال. ما يعني شيء يعني وش ذنبك؟ تبغى السيارة، تبغى نظام ساهل. وهذا اللي أنا ألوم المرور فيها أو ألوم الجهات المسؤولة بمعنى الكلمة. معنى الكلمة لو أن سيارة ساهر تصبغ بصبغة الدولة ما حد اعترض عليها، ولكن الشعب أو المجتمع السعودي حاس بأن الدعوة زي ما قلت أنت عبارة عن نظام جباية وشركة مستفيدة مستثمرة في هالنظام، عشان كذا هو يعني المجتمع رفض. وهذا هو السر